طالع فوق، طالع فوق، طلع على راسي. هي بتدخل مش عارفة، هي كان في فصل شغل مثل خط. مركز تأهيل وتدريب هذا. نعم. إيه بين. الإطلالة من إيه أكيد من أروع الإطلالات. أكيد. إنجاز عظيم. شرف. إنجاز عظيم. بدنا إطلالة من هون ومعلومات سريعة ودقيقة، مختصرة ودقيقة. شرفوا أستاذ محمد. من التراب والرمل والحصى 241 مليون مكعب. هذا الوادي كان فيه 83 قرية كلها أكمل لها مساكن جديدة وأجري بها وسكنوا فيها، وأصبحت حياة جديدة حافلة بمعاني حديثة الحمد لله. إذا في مشهد قدامك حاب تعرف عليه. مليار كيلو ساعة، 14 مليار. شو التخزين؟ مرور 13 ونص. التمرير اكبر كمية ممكنة من الكهرباء، بحيث انه اذا اجتنا موجات كبيرة نستوعبها، ما يصير فائض. لانه اذا اجى فائض بدنا نفتح البوابات، هاي البوابات ما في، هاي بوابات. واذا في مجال تفرجيهم جوا الخيلة جوا، وين؟ اسالوا جوا تحت. طويل الوقت يعني، اسالوا اذا الكل بده ينزلوا. طويل الوقت طويل. إيه. قديش كم طابق عندك لتحت؟ 120 متر. نحن 12 طابق، نحن هدول بياخذوا معنا شي 5 دقائق 10 دقائق اذا ما الكل يعني. مفيدة. 120 متر مو استاذ عبد السيد، يعني مكسب لنا هذا اليوم. بيشوفوا 5 دقائق يعني. في عندنا مجموعات شغالة. وين سيادة اللواء؟